من علامات سحر التعطيل الفتيات على الزواج، أنه هذه الفتاة تشوف روحها تطيح من مكان عالي وتفطن قبل ما تطيح، أنها تهم روحها تسوق في سيارة بصح ما تعرفش تسوقها. ومن علامات سحر التعطيل أيضا أنها تهم روحها تمشي فردة تاع الصباط كاينة وفردة الأخرى حافية بدون حذاء، أنها تنوم روحها تستنى في القطار ويروح ويخليها، أو أنه القطار يمشي بها ويفوت المحطة اللي حابة تهبط فيها، أنها تنوم منامات جد مفزعة، ونهار اللي يجوها الخطابة أو يتكلموا عليها يجيها خوف ويجيها وسواس باللي الطفلة هذه راح تطلق وما تطولش عند هذا الراجل، ولا هذه ما تعجبوش هذه الطفلة، ويبقى لها وسواس كبير وتدخل في بعضها وتحكمها les nerfs بدون سبب، حتى يقولوا لها باللي الإنسان هذا بطل وماهوش جايبة تحس براحة تامة. وهذه من بعض الأعراض تعطيل عن الزواج للفتيات. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.